مشاهدي المصرية أهلا بيكم حلقة جديدة وبرنامج كلام جريء. في الأيام القليلة الماضية شفنا دورة حوض النيل لكرة القدم. حضر الدورة حوالي 7 دول. تتراوح جوائز الدورة ما بين 175 ألف دولار الجائزة الأولى إلى 100 ألف دولار كانت الجائزة الثالثة. وجهت انتقادات للدورة دي. المفروض الدورة هي بهدف دعم الصداقة بين دول حوض النيل. البعض رأى أن هي ممكن تكون تعمل بعض الاحتقان بين الدول، لأن الطبع بيكون فيه فائز وفيه خاسر. ضيفنا النهارده هيحدثنا أكتر عن هذه الدورة وعن الإمكانيات اللي كانت موجودة فيها وإزاي نقدر نشوفها أحسن في السنوات القادمة إن شاء الله. اولا اسمحوا لي ان انا ارحب بزميلتي العزيزه جيهان. ازيك يا جيهان؟ اهلا بيك يا وائل، واهلا بكل الساده المشاهدين. وبالفعل زي ما ركز وائل على ان هذه الدوره يعني كان من اهم اهدافها هو تقريب وتجميع الشعوب المشاركه في هذه الدوره، وهو طبعا 7 دول افريقيه. هنناقش هذا الموضوع بالتفصيل وحول فعاليات هذه الدوره من خلال ضيفنا الناقد الرياضي الاستاذ لطفي السقعان، سكرتير عام رابطه النقاد الرياضيين. اهلا بحضرتك في برنامجنا كلام جريء. هنتابع بعد الفاصل الموضوع بالتفصيل. عودة مرة أخرى مع برنامجنا، وفي بداية حلقتنا بنتكلم على دورة حوض النيل. وهذه الدورة يمكن أهم أهدافها هو تقريب ما بين الشعوب. وفي البداية طبعا هنتكلم مع حضرتك عن هذه الدورة وفعالياتها وأهم أهدافها، وبالفعل ممكن تشارك هذه الدورة أو مثل هذه الدورات في التقريب ما بين الشعوب الإفريقية. هو ما فيش شك ان الرياضه النهارده بقت نافذه كبيره جدا لتقريب وجهات النظر بين الشعوب وبين بعضها البعض. الدليل ان صلح الصين مع امريكا جه من خلال مباراه تنس طاوله. كان ده قصه شهيره جدا. فاعتقد ان كره القدم كمان شعبيتها جارفه عن تنس الطاوله وليها محبينها في كل مكان، بخصوص انها اللعبه الشعبيه الاولى في العالم. يعني امر طبيعي جدا ان كره القدم تكون حمامه سلام بين دول حوض النيل. عانينا في الفتره الماضيه غياب دور مصر عن باقي دول حوض النيل، يعني 30 سنه ان انت بعيده عن هذه الشعوب، عمر طويل جدا. هل ما كانش كافي يعني اقامه مثل كأس الامم الافريقيه وغيرها من الدورات الافريقيه المتبادله على مدار سنوات ولقاءاتنا مع الدول الافريقيه عديده، خاصه طبعا الدول اللي خاصه بحوض النيل؟ كان هناك علاقات سياسيه واقتصاديه مختلفه، هل ده ما كانش كافي لاصلاح العلاقات ما بيننا وما بينهم؟ والله لان ما كانش حد بيفكر في مثل هذه الامور، لان احنا انشغلنا بالشق الداخلي شويه اكتر من الشق الخارجي. فبعدين لما حسينا ان في ازمه في حوض النيل فبدانا نفكر طب نحل الازمه ازاي. طبعا هي البدايه دي اول الغيث يعني، لكن في النهايه مش هعول عليها كل الاماني يعني. لازم طبعا يبقى في مشاركات اكتر من كده. كره القدم بس بتقدم الشعوب حوض النيل، بتحاول انها بتعمل منها التقارب السياسي والتقارب الفكري والتعاون المشترك واصلاح ما افسدته السياسه خلال الحقبه الزمنيه الماضيه. طبعا كان اولى ان احنا نفكر ان احنا ندعم دوله من دول حوض النيل في استضافه بطوله الامم الافريقيه. ده كان هيبقى بالنسبه لها امل كبير جدا. انت عارف ان احنا نستضيفها ان دوله يعني بدل ما احنا يعني لا بغض النظر عن استضافتنا احنا يعني ابدا افكر ان السودان تستضيف كاس الامم الافريقيه. ازاي ادعم السودان؟ ده كان في الماضي، انا بتكلم كل ده في الماضي. ازاي ادعم دوله زي اثيوبيا انها تستضيف كاس الامم الافريقيه؟ ازاي ابدا ادعم دوله زي اريتريا؟ ازاي ابدا ادعم دوله زي رواندا؟ ابدا افكر في الدول اللي هي بعيده عن خريطه تنظيم كاس الامم الافريقيه، واتولى جزء الدعم اللي هم حاليا بيبقى في دعم من الاتحاد الافريقي بيوجه لهذه الدول. اكمل انا الدعم ده كمصر، وان انا اعمل لهم منشات من خلال عندي طبعا شركات عملاقه جدا في مجال الانشاءات خارج مصر يعني بعيدا عن ذكر اسماء يعني. دي موجوده وتقدر تعمل هذه المشاريع بسهوله جدا. لكن احنا ما فكرناش في الموضوع ده خالص. ده كل تفكيرنا كان دايما بنفكر دايما في الغلاف الاطار الخارجي، لكن المضمون
لم نتخذ فيه اي خطوات جريئه بعد. هناك من اعترضوا على التوقيت بالذات نظرا في بعض الظروف اللي بتحيط طبعا السودان تحديدا لمشكلتها السياسيه بانفصال الجنوب على الشمال، وان ده مش التوقيت المناسب لتجمع مثل هؤلاء الدول في هذا الوقت. يمكن كانوا محددين او من المقترحات اللي هي تبقى افضل انها تبقى في وقت اخر غير الوقت ده بالذات. هل ده راي حضرتك او عندك راي مختلف؟ هو الفكره دايما ان احنا عندنا ازمه ان احنا بنفكر في الفكره بالليل وعايزين ننفذها الصبح. مفيش وقت، مفيش ترتيب ليها، مفيش وقت للترتيب. ليه انا ابدا اشوف خريطه واجنده كل دوله من الدول دي ايه؟ الوقت المناسب ليها ايه؟ ما انا عايز اخرج باكبر كم من الاستفاده، فبالتالي لازم اخطط صح عشان احصد مكاسب كبيره جدا لا تنجحني ان انا اقوم بنفس الدور ده كل سنه. تستمر. ما لازم تستمر. عشان تستمر يبقى انا لازم اخطط ليها صح. لكن انك انت تيجي بشكل فجائي وتبعت خطابات لهذه الدول وتقول لهم انا بنظم دوره في الفتره من كذا لكذا وعايزكم تشاركوا فيها، علما ان في دوره في 4 فبراير هتبدا في السودان، كاس الامم الافريقيه للاعبين المحليين بيشارك فيها 16 دوله، مصر ما بتشاركش فيها. فطبعا معظم هذه الفرق بتاخد هذه الدوره حوض النيل استعدادا لهذه الدوره. في بعض الفرق مش هتقدر تحضر. على جانب ان الوفود ديت بتشارك في دوره اللي شاركت في دوره حوض النيل، هل بجانب المباريات اللي اقيمت كان في نوع من انواع السياحه الداخليه او كان في نوع من انواع اللقاءات الوديه ما بين الوفود ديت لتعميق الصداقه اكتر؟ هو في عدد من وزراء الشباب والرياضه، كل وزراء الشباب والرياضه من الدول ال7 موجودين في مصر وعلى بيجتمعوا على مائده واحده لمناقشه بروتوكولات رياضيه بين الدول حوض النيل، على اعتبار انهم هيتبادلوا الوفود الرياضيه في المستقبل. في 2 وزراء من وزراء الري موجودين في البطوله على هامش هذه الاجتماعات، برضو بيحاولوا يكتسبوا خبرات من مصر وبيحاولوا يتعاونوا وبحث عن مجالات اخرى للتعاون المشترك. لكن دولتين، لكن انا قدامي كمان تارجت لازم احققه، عندي 7 دول او 6 دول لازم اوصل معاهم لنفس الهدف. بيظل في تخوف معين ان دلوقتي البطوله اقيمت خلاص، الفائز او الخاسر من الناحيتين ممكن دوله مثلا تكون متعصبه جدا، وحضرتك طبعا شاهدنا في الفترات الماضيه بيبقى في تعصب جارف للكوره جدا. ممكن دوله من الدول اللي خسرت يكون في تعصب في الدوله بالنسبه للمواطنين، فدي تعمل اكتر شق في العلاقات ما بين دول حوض النيل. انت شايف ان ده يعني صح ولا ده ممكن تكون حاجه؟ ده صح، ده مهم جدا. ده يعني لغه الخطاب اللي متداوله حاليا يعني هي ديت اللي عامله لي الم شديد جدا، في ان انا دايما لما بعمل نوع من التقارب اقوم افسده بلغه الخطاب بتاعي. يعني اتحاد الكوره كل شويه يقول لك ايه، احنا عاملين الدوره ديت توطيد الصداقه بيننا وبين الدول عشان بس الفريق السوداني مثلا نحافظ على منابع النيل. تمام، بس الفريق السوداني كان اداؤه سيء جدا وفريق وحش وبتاع. طب انا عايز افهم انت هتقرب ازاي طول ما انت قاعد بتتكلم؟ لا المعلق على مستوى المسؤوليه، ولا رئيس الاتحاد على مستوى المسؤوليه، ولا المتحدثين الرسميين على مستوى المسؤوليه. يعني لازم يا جماعه افرق بين ان انا بقيم مباراه بشكل عام وبقيم مباراه بشكل خاص. بقيم مباراه بشكل خاص بحاول اخرج منها بكل ما هو جميل. بقيم مباراه بشكل عام بقول ما لها وما عليها. لكن اللي انا شايفه ان هم كل واحد بياخد المنظور من وجهة نظره ومن وجهة نظره الشخصية، مش باصص مفيش اتفاق على جزئية واحدة، وهو التقارب في هذه الدورة هو ده الهدف الأولى بالدورة، أهم من المكسب أو الفوز أو التقييم مين أفضل ومين أسوأ. تمام، كان لازم يبقى في لجنة عليا منظمة تضع هي قوانين للمعلقين وحتى للنقاد اللي هيروحوا. يعني انت لما تيجي حتى هتتكلم في اطر معينه عشان اقدر احافظ على هذه الصداقه، عشان انا بدور ان انا انمي هذه الصداقه ازاي. فعشان انميها النهارده لازم اظهر كل الايجابيات في هذه الدول. طب خلينا نتكلم عن الدوره بالتفصيل. واحنا كنا عارفين ان المبالغ المخصصه كجوائز للفائزين يعني مطروحه يعني على الساحه، هي بتصل الجائزه الاولى ل 176,000 دولار. يعني هل تعتقد ان مثل هذه الجوائز يعني كافيه انها تبقى مطروحه من خلال دوره زي دوره
دول حوض النيل، خاصة ان يعني في بعض الجوائز الكبيرة زي الجائزة الأولى اللي في دوري رابطة الأبطال بتصل ل1 مليون دولار. يعني وجهة نظرك ايه بالنسبة لهذه الجوائز وقيمتها؟ دوري رابطة الأبطال فيه سبونسر هو بيتحمل هذه المسؤولية، وفي عائد من البث الفضائي وبقى لها أكتر من كام سنة، فليها أساس قوي وبيتصارع عليها أكتر من شركة على مدار سنتين، فبالتالي بتجيب عوائد كثيره جدا، فبيقدروا يكسبوا يحققوا منها مكاسب عديده. لكن انت في البدايه، في مرحله البدايه، لكن على يعني قيمه رمزيه مبدئيا، قيمه رمزيه، لكن في النهايه انت اعلى قيمه في اطار الدول اللي ليها كيانات داخليه داخل القاره السمراء، سواء اتحاد غرب افريقيا او اتحاد شرق ووسط افريقيا او ما نزعهم حاليا حوض النيل اللي هم بيفكروا يعملوا له اتحاد مستقل بيه. لكن طبعا هيواجههم مشكله السكيفا اللي هو الاتحاد وسط شرق ووسط افريقيا اللي مشتركه فيه نفس الدول. هو بيقدم جائزه بس سنويه في البطوله بتاعته $30,000. احنا اعلى طبعا في الرقم، لكن في النهايه يبقى ان انت لازم تلاقي لها حل مع هذا الاتحاد، يا اما تدمج الاتحادين في بعض، يا اما تعمل اتحاد واحد، يا اما تحاول ايجاد صيغه اخرى، وده بيدرسوها حاليا المهندس حسن صقر رئيس مجلس قومي الرياضه مع عدد من القانونيين في المجلس وعدد من وزاره الخارجيه، بيدرسوا ازاي يقننوا المساله في الفتره اللي جايه من خلال اتحاد دول حوض النيل. رئيس اتحاد الكره الاوغندي كان متحمس جدا لاقامه الدوره المره القادمه هتكون في بلاده، وبيقول ان احنا عايزينها تبقى مؤهله لدوره الامم الافريقيه. حضرتك مع الاتجاه دوت ولا حاسس ان هي مش هتبقى تثبيت او تاهيل للاعبين لدوره الامم الافريقيه؟ والله هي تبقى صعب، ان هي الكيان كاس الامم الافريقيه كيان اكبر بكتير من كيان حوض النيل، فصعب انها تبقى مؤهله. لكن في النهايه ربما هو بيفكر انها تبقى مؤهله ازاي؟ انها استعداد قوي للامم الافريقيه، انها تديله خبرات، تكسبه خبرات كتيره من كتر اللقاءات اللي فيها، لان انت عندك النهارده عندك مصر محتكره كاس الامم الافريقيه ل3 دورات متتاليه، فبالتالي بتمثل بالنسبه لهم عنصر الرياده والخبره في مجال كره القدم. السودان لها اطلاله جديده على كره القدم في ظل الانتعاشه الاقتصاديه اللي بتعيشها مؤخرا، وعامله الدوري صحيح لسه ما بداش في السودان، لكن في النهايه هم بيخططوا للكره بشكل افضل بكتير من المراحل السابقه، فبالتالي في مجال للخبرات اكتر، في مجال مكاسب فنيه واداريه وماليه اكتر، ففي حاله انتعاش هتبقى موجوده في القاره. فما نتفق عليه هو ان الدوره لابد ان يكون لها لجنه عليا الى ان يوجد لها اتحاد، لان ما ينفعش ان انا اسيبها كده في مرمى النيران بدون ما يبقى لها اب ولا ام. لازم يبقى ليها اب وام ولها شرعيه، ليها كيان. اما ان انا اوجد لها لجنه عليا تبقى ممثله من الخارجيه ومن وزاره الري ومن وزراء الرياضه ومن وزاره الصناعه والتجاره، لان لازم هيبقى في تبادل على كافه الاصعده، ووزاره السياحه، لان لازم ما ينفعش الناس دي تبقى موجوده في مصر وما يروحوش يزوروا الاماكن السياحيه في مصر. ما انا لازم ابلغ رساله برضه في النهايه، انا حققت المضمون الرياضي وحققت الشق الدعائي لكره القدم، لان الدكتور احمد نظيف سمح باذاعه كل المباريات لكل الدول المشاركه في البطوله مجانا، فبالتالي ان انا عايز العب دور اخر، ان انا اربط الناس بالسياحه المصريه واربطهم بمصر، فلازم افتح شق كبير جدا في وزاره السياحه بالتعاون مع المجلس القومي للرياضه لكل هذه المنتخبات، وبالتالي عضت بقى بعد كده فكره دوره الالعاب لدول حوض النيل، بجانب من قدم اشرك العاب ثانيه. يعني بجانب كل هذا يعني هي فكر او افكار بناءه، يعني اللي احنا نوسع هذه الدورة إلا مش بس تبقى خاصة بكرة القدم، لكن ممكن تبقى أكتر من لعبة موجودة عندنا في مصر، ويبقى فيه مشاركة ويعني تبادل كروي ورياضي ما بيننا وما بين هذه الدول. كلمني عن الجانب الكروي، يعني هم 7 دول: السودان، تنزانيا، كينيا، أوغندا، بوروندي ورواندا. ال7 دول دول بالنسبة لقيمتهم كرويا على مستوى القاره الافريقيه ايه اهميتهم؟ والله لو جينا نتكلم عن قوتهم هم الاقل دايما، يعني هو الاقوى دايما غرب افريقيا، لكن ما فهمش يعني فرق واعده. لا يعني هو الواعد حاليا السودان،
طالع بخطه كويسه. اريتريا كويسه. اريتريا على فكره هي مش من دول حوض النيل، لكن هي المراقب على دول حوض النيل. هم 9 دول ويضاف ليهم دوله اريتريا اللي هي المراقب، يبقوا 10 دول. لكن هي مش ضمن الدول، لكن هيئه التحكيم الدوليه كانت حاطاها كمراقب لانها اقرب دول للدول حوض النيل. فعشان كده المستوى الفني في غرب افريقيا اقوى، لكن عندك السودان طلع بشكل كويس، عندك اوغندا طلع بشكل كويس. بعض هذه الدول لسه مراحل كرة القدم بتنمو عندها. فانا ممكن ابدا ادعمهم زي ما بدعم دول تانية، بدعمهم بمدربين المنتخبات، بدعمهم باجهزه، بدعمهم بملاعب ممكن يبقى فيها، اعمل لهم ملاعب مفتوحه هناك على نفقه. ممكن لو حتى نظام الاحتراف بقى بين الدول ديت بقى في اتفاقيه ما بينها، ده برضه هيدعم الصداقه، لان اي دوله هتشوف لعيبه عندها بيلعب في منتخب مصر هيبقى برضه في نوع من انواع الحميميه او نوع من انواع التشجيع. زي ما بعض لاعبي افريقيا مرتبطين باوروبا اكتر ما هم مرتبطين ببلدهم، فانا ليه ما بقاش انا القبله بتاعت هذه الدول واللاعبين؟ بالعكس هجيب ناس كتيره جدا وهضم ناس كتيره، وهيبقى في توجه فكره برضو جيده انها تكون موجوده في نفس الاطار اللي بنسعى له، علشان تقدر تحقق في النهايه المكسب الاساسي اللي انت بتلعب عليه. لان النهارده دخل قوه اقتصاديه كتير في منطقه حوض النيل، فانت لو ما قدرتش تواجه هذه الكيانات هتبدا تلاقي نفسك بتتراجع. يعني اعتقد سؤال متضمن سؤال وائل، اعتبر ان هو يعني بيقترح دلوقتي المشاركه في تبادل اللاعبين ما بيننا وما بينهم. يعني هل من المقترح في الفتره القادمه اللي احنا ممكن نجتذب او نشتري بعض اللاعبين اللي يعني واعدين من بعض الدول المشاركه في دول حوض النيل واحترافهم في مصر، وبالتالي يعني اعتقد بيعود بالنفع على المنتخبات المصريه؟ على الاثنين. وعلى الاثنين لانها تجاره. انا بجيب سلعه بشتريها يعني النهارده وبكره ببيعها. سوق تجاري. سوق تجاري. لكن انا بفتح اماكن جديده. انا بفتح مجالات جديده. هي الفكره ان انت تفتحي مجالات جديده. فالنهارده ده يعمق اكتر، لان الكوره حضرتك هي بقت بزنس، هي يعني خبز البسطاء. صحيح. يعني حتى لو يعني فالبسطاء هم اللي بيقدروا يأثروا على الكيانات الكبيره. فانا النهارده بتلعبي حضرتك على وتر الناس البسطاء بشكل قوي جدا. فانك هتفتحي المجال ده هتتحققي من وراه مكاسب ماليه كبيره جدا. الى جانب المكاسب الماديه هناك مكاسب معنويه. بالظبط. من ضمنها تنميه العلاقات بين هذه الشعوب. طيب يعني حضرتك كنت من لحظات كنت بتقول لنا ان انا بحلم كمان ان تكون دوره حوض النيل تبقى دوره نقدر نقول يعني جاذبه لرياضات كتيره جدا، ندخل فيها رياضات كتيره. طبعا ده هيبقى من ناتج انه بيكبر الوفود اللي بتيجي من كل دوله، وبيكبر حجم التعارف ما بين الوفود ديت وما بين كمان مصر. طب حضرتك مثلا يعني لو قلنا مثلا الدوره القادمه لو حبينا ندخل رياضات ثانيه، ايه الرياضات اللي بعد كره القدم اللي ممكن تعمل جذب؟ اولا لازم اعمل دراسه للرياضات اللي موجوده هناك. لان مش كل الرياضات اللي موجوده عندي هي الرياضات المتاحه عندهم. كل طبيعه دوله من الدول التسعه لازم افكر لهم كويس جدا الرياضات المرتبطه بالحجم الجماهيريه عندهم. ابدا افكر ان انا ولو على الاقل ابدا باربع العاب اخرى غير القدم في اول دوره، وبعدين انميها حتى باثنين بعد كده. يعني اخد المساله بشكل تدريجي، لان مش هقدر اعملها كلها مره واحده، لكن ناخدها بشكل تدريجي. احنا بننفق حاجات كتير جدا في امور قد تكون مش هحصد من وراها شيء بالشكل القوي اللي هحصده من دول حوض النيل. فاركز في يعني اذا انت مع صوت سمير زاهر رئيس اتحاد الكره المصري بان ينشا اتحاد خاص بدول حوض النيل، وهذا الاتحاد يبقى قائم بذاته وليه اهدافه الخاصه به اللي ممكن بالفعل يصبح يعني مركز هام في التقارب ما بين الشعوب، وايضا في الاستفاده على المستوى الكروي او المستوى الرياضي على جميع المستويات كمان. هو كلام الكابتن سمير فيما يخص كره القدم. لكن انت عايز توسعها اكتر. المساله عايزه توسع، فهي لابد يبقى لها اتحاد. فاتحاد ربما يعني شوفي دوره الالعاب العربيه تبع جامعه الدول العربيه. فلابد ان انا اوجد كيان، يعني لازم الناس يقعدوا يفكروا في كيان يستمدوا من خلاله ان انا اقدر اتشعب في كافه المجالات الحياتيه عندهم، سواء رياضيه او سياحيه او تجاريه، واتشعب فيها بشكل قوي عشان اقدر احقق مكاسب انا عايزها. ان انا لازم اوصل لهذه الشعوب بشكل قوي. هوصل له ازاي؟ فده نتاج بحث ونتاج دراسات ونتاج افكار
لن تتم في نصف ساعه او ساعه، لا محتاجه وقت طويل ان احنا نعمقها بشكل كويس ونعرض ده عليهم ونوصل لاقرب الحلول اللي احنا نقدر عليها، لان انا مش هقدر انظم دوره بشكل كامل في السنه الجايه او حتى السنه اللي بعدها، لكن على الاقل يعني يبقى عندي فتره 6 شهور بدرس كويس جدا، بسفر وفود هناك، بعرف من خلال سفارتنا هناك ايه المميزات اللي هم عايزينها، ايه الشيء اللي بينقصهم ان احنا نفكر فيه نعمله لهم. افكر بشكل افضل. النهارده مصر عندها قدره كبيره جدا، عندك كان بريده في الاتحاد الدولي وموجود في الاتحاد الافريقي، فممكن يكون هناك دعم من مشروع الهدف الاتحاد الدولي لهذه الانديه، ويبقى معروف ان مصر هي اللي بتسعى لمثل هذه المشاريع. لازم الدور التنموي ده يكون موجود، وانا استغل فيه كل المصريين اللي موجودين يعني الدور ده هيكون من قبل مصر، هي تنمي هذه الدول وتحاول تفعل امكانياتها ومصادرها الموجوده بحيث انها تقربها اليها، وفي نفس الوقت يبقى في استفاده وتبادل مشترك في جميع الاصعده. لكن انا يعني حابه اسال سؤال يمكن احنا علقنا عليه في البدايه، لكن يعني مستغربه له شويه، وهو اتحاد شرق ووسط افريقيا او هو اتحاد سكافيا او سكافا. اتحاد سكافا ليه احنا كدوله كبيره في عالم كره القدم لم نشترك فيه او لم يعني نكون اعضاء في هذا الاتحاد، برغم يعني ان الشرق ووسط طبعا هو شرق ووسط، احنا نعتبر شمال، احنا شمال لكن احنا دايما بنفكر في الحاجات اللي هي اللي عليها سبوت اعلامي اكتر، فالحاجات الكيانات اللي زي ديت ما خلاص مش فارقه معانا يعني. حتى شمال دوره بطوله الامم بتاعت شمال افريقيا للانديه، مصر بتشارك فيها بانديه، شاركنا فيها مره بالنادي المصري، ولما حصل مشكله مع الجزائر ما فكر يعني ما شاركناش تاني، وبعدين هنبدا نشارك تاني بفريق تاني في الدوره الجديده. فبالتالي يعني انت حضرتك بتقول من خلال دوره حوض النيل اعتقد انها هتبقى نظره جديده مستقبليه من مصر انها تهتم بالدول الافريقيه. لازم ابدا اغير افكاري، لازم ابدا اغير افكاري من جديد، مش عيب يعني. ممكن انا ما كانش عندي نظره مستفيضه للموقف وقتها، وانا يعني احنا فقدنا جهود كبيره جدا من بطرس غالي الاكبر اللي هو كان طبعا مهتم بالفرنكوفونيه، وياما قال ان الدول الافريقيه في افريقيا ولابد ان احنا نعمق علاقتنا بيه، لكن ما حدث وعلينا ان نفكر في المستقبل بشكل افضل. اللي فاتت دي كانت الدوره الاولى لبطوله حوض النيل، اكيد اي بدايه بتكون فيها بعض المشكلات، انت ايه اكتر او اهم المشكلات اللي شفتها في بدايه الدوره؟ ما فيش والله، هم يعني انت عارف دايما احنا في مصر دايما بنحب نعمل حاجه بشكل نسعد بيه المسؤولين في الدوله يعني. لكن في النهايه ما اغضبني لغه التخاطب في الموضوع. يعني احنا دايما عندنا مشكله ان احنا دايما العرب بيزعلوا مننا ان احنا بنقول احنا علمناهم واحنا ثقفناهم واحنا كنا الرواد والكلام ده، ماشي، بس هم سبقونا ولازم نعترف بده، كلنا اخوه يعني. ايوه، فمش لازم ان انا كل شويه اقعد اقول لك ده انت اتعلمت عندنا ودرست عندنا وكلت، خلاص بقى الموضوع خلص يعني. طب ما هو ده بقى دور رابطه النقاد الرياضيين، يعني هل في بروتوكول خاص، تعليمات خاصه من الرابطه للنقاد الرياضيين، خاصه احنا بنسمع يعني بعض التعبيرات والرياكشنات والتعليقات المستفزه اللي ممكن بقى تسبب خلافات، يعني مش تقريب شعوب، لا خلافات بين شعوب. تمام. يعني ايه دور الرابطه بقى في دور الرابطه هنا حضرتك ان احنا بنلتزم بميثاق الشرف الصحفي في خلال الصحافه المطبوعه، لكن المعلقين تبع وزاره الاعلام مش تبعنا احنا. لكن ممكن يبقى دور رابطه النقاد ليهم دور، يعني ممكن يتوجهوا لوزاره الاعلام بمذكره ان لازم يبقى ليهم دور خاص في التعليق او في الرقابه. ده امر طبيعي، احنا عاملين اتفاقيه مع المهندس اسامه الشيخ رئيس قطاع اتحاد الاذاعه والتلفزيون ان احنا بتبادل خبرات بيننا وبين الاتحاد يكون على في شيء من الاستمراريه طوال الفتره، سواء في اي بطولات محليه او اقليميه او قاريه، ان احنا يبقى في تعاون لان طبعا لما خرجنا بالتجربه بتاعه ماتش الجزائر لقينا نفسنا في خسارات كبيره جدا حققناها خلال مباراتين. زعلنا مننا السودانيين وزعلنا الجزائريين، وبقينا قاعدين وكمان التوانسه في ماتش الاهلي، فبدانا نخرج عن الاطار المحدد لينا ان احنا المفروض بنوحد الشعوب مش بنفرقها.
فاتكلمنا في ان لغه التناول تبقى افضل من كده، لان البرامج الفضائيه النهارده بقت تبقى اعلى من الصحف، لان انت بتخاطبي ملايين غير لما بتخاطبي الاف. بس حضرتك بتتكلم على مستوى مصر كده، مش بتتكلم على مستوى يعني انا بتكلم على مستوى مصر. انا بتكلم على مستوى احيانا ان انت بتلاقي كلام مستفز بتسمعه من الجانب الاخر، فانت بتضطر ان انت ترد. انا هقول لحضرتك، لو انا تفرغت لمساله الرد تبقى انا وصلت للي هم عايزينه. هو يتكلم في اللي هو عايزه وانا بتكلم في اللي انا عايزه. اذا يبقى لازم نتوقف عند دور رابطه النقاد، يعني رابطه النقاد ليها بروتوكول معين وليها رقابه معينه على النقاد المصنفين عندنا في وزاره الاعلام. لا، في رابطه النقاد الرياضيين. لكن هناك تعاون ان يجب ان احنا مثلا بنبعت نقول يا جماعه في مشروع نتبناه عشان الحفاظ على العلاقات العربيه جميل، ونبعد عن الحساسيات العربيه، فيجب التنبيه على الساده المعلقين او مقدمي البرامج انهم يراعوا دايما عدم الدخول في مهاترات مع الاخرين او تبني وجهات نظر دون الرجوع للاداره، لان النهارده ممكن انا اتبنى وجهه نظر تسيء للمكان اللي انا فيه. فبالتالي لازم احدد وجهات النظر اللي انا هتكلم فيها مع الاداره عشان ما اسيئش للعلاقات بين البلدين. فيعني اتمنى ان يبقى في تفعيل للمساله ديت كمان مع وزاره الاعلام، وهم بداوا يفكروا ويجيبوا بعض اللاعبين المشاهير في التعليق. كان في اختبارات في الفتره اللي فاتت، وفتحوا كمان باب الاختبار للمعلقين من 25 ل 30 سنه انهم يتقدموا لاتحاد الاذاعه والتلفزيون يشوفوا من خلالها المعلقين جدد يقدروا يعتمدوا عليهم كصف جديد للمعلقين في مصر. طبعا كله بيرجع على حسب الضمير، يعني كل واحد وضميره ان هو مش عايز يعمل مشكله او مش عايز يؤدي بتعليقه لازمه بين دولتين، فاكيد بترجع برضه مساله الضمير الانساني كل واحد. والله نتمنى ان يكون الضمير موجود، لكن في النهايه حضرتك المساله مغريه، يعني القلم مغري ساعات بيخليني اخطئ في لحظات، الشاشه مغريه اكتر فبتخليك برضه بتبقى عايز تدي اللي عندك تطلع اللي عندك، فربما استعجالك يخليك تخطئ بشكل اكبر. فهنا يعني غلطه الشاطر بألف زي ما بيقولوا. بالظبط كده. بنشكر حضرتك يا فندم استاذ لطفي سقعان، بنشكر حضرتك وبشكر زميلتي العزيزه جيهان. شكرا يا جيهان. بشكرك يا وائل، وبشكر طبعا كل الساده المشاهدين في النهايه اللي هم تابعونا في حلقتنا النهارده. نتمنى طبعا الحلقه تكون نالت رضاكم واعجابكم، ونلتقي باذن الله غدا مع اسره جديده وكلام جريء جدا.